السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بهاد الكمية تاع البوراك اللي حبت تخدم ان شاء الله ديرها كمشروع، ديرها للحوانت تاع les pizzerias ولا les restaurants ولا les salles des fêtes، راهي مطلوبه بزاف، ولا les commandes يحب يدير العرس ولا يدبروا راسهم. Bon، عندنا هاد الكيفية هادية، انا نحط لكم تاع 50 حبه بوراك. انا في الحق راني درت 250 وخصوني 50 حبه راني حندير لهم اليوم. انا هذه حبيت نشارك معكم هذا الفيديو هذه. شوفوا هنايا درت هاني كيلو تاع البصل، هاوليك شوفوا كيفاش قطعته، voilà، يكون ماشي خشين ماشي رقيق، بصل moyen، خاطر يكون خشين تخافي ما يطيب لكمش مليح، ولا يكون رقيق يطلق لكم الماء، ماشي مليح يطلق لكم الماء خاطر يقطع لكم الديول. في هذه الكيفية شوفوا عندي كيلو هنا تاع البصل، هاني درت له مغرف تاع السمن، شوفوا كيفاش قطعته، درت له مغرف تاع السمن، ندير له كمية شوية تاع الزيت، واحد حوالي واحد زوج مغارف ولا ثلاثة تاع الزيت. عندنا هنايا تاني كيلو تاع la viande hachée، في كيلو بصل نديرو كيلو تاع la viande hachée. وعندي هنايا التوابل، شوفوا واش عندي، عندي راس الحانوت وفلفل الكحل وشوية تاع القرفه وشوية تاع الملح. بصح هاد التوابل هادوما ما نديروهمش دركا حتى كي يتقلى البصل bien ونرمو اللحم باش نديرو فوقو التوابل. وليك هنا ودابا البصل تاعنا، هنا رمينا اللحم هذاك، نزيدو دوكا نديرو les épices تاعنا ونخلطوهم، نستناو حتى يطيب اللحم. هاي ليك la farce تاعنا بعد ما طابت، شوفوا شربت كاع الماء تاعها، راكم تشوفوا. دوكا واش نديرو، نزيدو لها شوية تاع معدنوس هكذا، خليتها حتى بردتها ونخلطوه. شوفوا هنايا بعد ما درت لها هذاك المعدنوس هاني قسمتها على 5. علاش؟ خاطش عندي 50 حبه باش نديرها هكذا باش ما نغلطش، ماشي الحبة الاولى نعمرها، الحبات الاولين نعمرهم والحبات الاخرين يقعدوا فارغين، لا لا، سيو هكذا قسموهم على 5 ولا على شحال واش راح ديروا، ومن بعد باش تبقاو ديروا تصيبوا حسابكم. عندي هنايا شوفوا العجينة تاع الديول هاني وجدتها، شوفوا كيفاش راهي الله يبارك. Voilà دوك نخليها ت reposer ونخلي هاد la farce تاعي ت reposer تانيت، قد ما ت reposer تجي بنينه. وكي نكملوا ان شاء الله راني ندير لكم حصة خاصة تاع كيفاش ديروا الديول، باش نبداو نقلو تاني البيض. كي نكمل الديول تاعنا bien sûr نبداو نقلو البيض ونعمرو البوراك ديالنا. صباح الخير عليكم، ام علي معكم. اليوم البنات عندنا repas تاع 25 personnes. هاني درت هنايا الدجاج يتقلى، درت له زوج مغارف كبار تاع السمن، درت له مغرف صغيرة تاع فلفل الكحل، مغرف صغيرة تاع قرفه، زوج مغارف تاع الملح، و à peu près واحد زوج كيسان هكاك تاع الزيت. يتقلى bien ونحركوه ومن بعد باش نرمولو البصل. هاو الدجاج تاعنا بعد ما تقلى الله الله بهذوك les épices والسمن والزيت، دوكا نبداو نديرو له البصل. شوفوا البصل هنايا درت حوالي واحد 3 كيلو، نص راني قطعته هكذا ونص راني رحيته في الغوبو. بصح دوكا نبداو فيه هذا اللي مقطع، نزيدو نخلوه يتقلى معاه bien comme il faut حتى يدبل باش نرمو هدايا اللي مرحي. البنات انا راني ندوزن والماء راه يسخن، toujours كي تشعلوا الفرن دائما ديروا الماء يسخن. نبداو دوكا نشمخو الطعام تاعنا. الطعام تاعنا هاوليك انا درت 4 كيلو تاع الطعام، درت هدايا السيم، وانتم شوفوا الطعام اللي مليح ماذا بكم، parce que ديروا هكذايا حاجة كبيرة surtout للناس، ماذا بكم ديروا طعام شباب. هو من الافضل هذاك الطعام اللي مفتول. معليش راح ندير انايا هدايا، درت 2 كيلو برك، شوفوا. ما نبداوش نشمخو على خطره، نشمخو غير بشويه. même تكون quantité تاع العراس soi-disant تاع زعما 15 20 كيلو، ما تشمخوش على ضربه، شمخو ب3 ب4 كيلو، فورو، حطوا بالعقل، حطوا بالعقل هكذاك باش تصيبوا روحكم. تشمخوا على ضربه يتعجن لكم وما تلقاوش كاع روحكم. انا درت هنا 2 كيلو تاع طعام. شوفوا كيش نشمخو، نديرلو هكا شوية تاع الزيت، voilà، ندخلو كاع الزيت هكذا، شغل نفتلو بالزيت هكذا، ونخليه هكذا حوالي واحد ل5 ل10 دقائق. هذا ما كان، يشرب هذاك الزيت شوية باش نبدا نشمخ فيه. هكذا كديروا له هذه العملية هذه، ومن بعد كي تشمخوه ما يتعجن لكمش. دركا هكذا ونبدا ندير في الماء. الماء ما نقولكمش يعني كمية محدوده، تعرفوا كيفاش ديروا الماء، دوك تشوفوا. شوف، ماذا بكم تغطوا هكا الطعام تاعكم هذا، تغطوه هكذا كاع بالماء، تغطوه سوا سوا، ها هكذا يتغطى، لازم كاع يتشمخ، تغطوه كاع بالماء. انا مخصوص نزيد له شويه. شوفوا هكذا هو دابا البصل تاعنا هذاك اللي درناه مقطع. دوكا واش نديرو؟ نديرو له داك البصل المرحي، voilà، نزيدو نخلوه يتقلب bien فيه. دوكا هكذا راه تقريبا طايب، ومن بعد نزيدو نمرقوه تاني بالماء السخون هكذاك هو يغلي، ما يزيدش بزاف، ونحو الدجاج تاعنا باش نرمو الخضره. شوفوا الطعام تاعنا، شوف كيف تصيبوه مزربع. علاش؟ خاطر كي درنا له هذيك l'astuce تاع الزيت. شوفوا ما يتعجن لكمش كاع malgré grande quantité. شوفوا الله يبارك، 2 كيلو كي تشمخو هم داروا لي نص جفنه، ما شاء الله. دوكا واش نديرو؟ هاوليك الكسكاس اللي راح نديرو فيه، يعني درت دهنتو بالزيت ونبدا نفور التفويره الاولى. الطعام تاعنا تاني دوكا ندير له شوية زيت، غير شوية برك، parce que درنا له من الاول واحد 2 مغارف ولا 3 برك، هكاك ندهنو ونرميه في الكسكاس. هاو الدجاج بعد ما مرقناه، دوكا واش نديرو؟ نخلوه يطيب، نغطوه نخلوه يطيب، ومن بعد نحوه باش نرمو الخضرة ونبداو نفورو. انا عمرت الطعام تاعي في الكسكاس ودرتو يفور التفويره الاولى. مازال ما نحيتش الدجاجه، شفتو مازال مخصوص شويه. ندير التفويره الاولى فوق الدجاج والتفويره deuxième فوق الخضره. هاو فار طعام هنايا التفويره الاولى. دوكا نحوه ونديروا الملح ونرشوه بشوية تاع الماء ونبداو نرمو في الخضره، bien sûr بعد ما نحو الدجاج. ها الطعام تاعنا بعد ما فارت التفويره الاولى، شوفوا انا درنا له شوية ملح، انا درت له هنايا حوالي واحد 2 مغارف كبار هكذا. دوكا ترشوه شوية شوية بالماء هكذا في كسكاس هو وخلوه. هاني دوكا راح ندير له حوالي واحد تقريبا ريتلا هكاك، voilà، خاطر راح يقطر في كسكاس، و même الماء هذاك اللي يجي زيادة يقطر هكذا. خلوه يقطر شوية ومن بعد نكبوه في الصحفه ولا في الجفنه ونحلوه مليح، نديروا له شوية زيت ونعاودو نفوروه pour la deuxième fois. القدرة تاعنا نحيت اللحم، هاني رميت اللفت، غلا شوية حوالي واحد ل10 دقائق هكذاك ولا même pas، باش زدت رميت له القرعه. راني درت هنايا 3 كيلو لفت و3 كيلو تاع القرعه. نزيدو دوكا نرميهم الحميصه. الحميصه راني درت رطل الحميصه. هاو فار طعام pour la deuxième fois. دوكا نديروه في جفنه، نديرو شوية زيت وشوية تاع هذاك السمن وشوية تاع المارغرين، ندهنوه، voilà، هكذا واحد المغرف، مغرف كبيره. وانتم le goût تاعكم، كاين يحب السمن ما يحبش مارغرين كاين، بصح الطعام تاع الوعدات ولا تاع العراس يلزم يجي بالسمن والمارغرين. ونزيد نرشو غير بشوية تاع الزيت وهذاك هو يكون الطعام تاعنا جاهز. هاي المرقه تاعنا طابت، انا طفينا عليها، رميت لها راس حار هكذاك. هاي ليك هاي خاطره تشهي. على بالكم كي ديروا البصل المقطع وزيدوا ديروا له هذاك المرحي هو اللي يخثر لكم la sauce هكذايا، ما تجيش هكذاك غير ما شوربة. ها الطعام تاعنا هنا هو واجد، la sauce راكم شفتوها هي واجده، شويت لهم غير حبات تاع الحار من الفوق، وهاو ليك الدجاج وبصحتهم.